إذا أردنا أن نصنع جدول فيه جميع أسماء أوراق العمل، لنفترض أنه لدينا الورقة أولى 2 3، هذه أوراق العمل. نريد أن نصنع ورقة رابعة تحتفظ بجدول، هذا الجدول يدرج لدينا أسماء أوراق العمل. إنها البرمجة البسيطة التي سوف نتعلمها اليوم. لنرى كيف سوف يتم التنفيذ عن طريق برمجة فيجوال بيزك بسيطة يتم التنفيذ. نلاحظ أنه تم إدراج ورقة رقم 6 وتم كتابة أسماء الأوراق باللون الغامق، وتم إدراج الأوراق حسب التسلسل. ويطلب مننا البرنامج هل تريد تعديل اسم الورقة الجديدة التي هي شيت 6. إذا أردنا أن نعدل نكتب الرقم الذي نراه مناسبا أو الاسم الذي نراه مناسبا. في هذه الحالة تم تعديل الاسم. ما هي البرمجة التي تم تنفيذها في هذا المثال؟ لدينا متغير worksheet، ومتغير ثاني يأخذ أرقام، والمتغير الثالث يأخذ أرقام، والمتغير الرابع والخامس يأخذ افتراضيا. السطر التالي يقول أن ورقة العمل سوف يضاف لها شيت قبل الشيت الأول، فإذا أنها سوف تكون أول الأوراق. والمتغير يأخذ أنه يعرف عدد الأوراق الموجودة في هذا الشيت. جيم حدد الورقة، جيم حدد الورقة المفعلة. المتغير يقول أنني في الورقة المفعلة أذهب إلى الخلية A1 وأسجل فيها نص، وهذا النص أضع له تنسيق لون غامق. والسطر التالي يقول أنني سوف أعرف، هذا المتغير يأخذ رقم يكون متوافق مع عدد الأوراق. فإذا this workbook sheets count تأخذ عدد أوراق الموجودة في ملف الإكسل. لماذا؟ لأننا سوف نصنع حلقة، هذه الحلقة سوف تجول على كل الأوراق لتأخذ أسماءها وتضعها في هذه الورقة الجديدة. نلاحظ أن I تساوي 1 إلى عدد الأوراق الموجودة في الإكسل. والمتغير جيم الذي هو الورقة المفعلة تقول أنني سوف أخذ المجال الذي هو أسفل الA، أسفل الA1 بخطوة أي A2، وقيمته تكون النص الموجود بالشيت I. شيت I إنه بالشيت الأول والشيت الثاني والشيت الثالث وهكذا. وبذلك حصلنا على النصوص أن الحلقة next وحلقة جديدة next وحلقة جديدة، نحصل على جميع أسماء الأوراق العمل الموجودة في هذا الملف. وفي آخر المطاف يسأل إذا كان في داعي لتغيير اسم الورقة الجديدة التي تم إنشاؤها هنا. إذا طلب المستخدم نعم yes، يظهر له نافذة تعديل اسم ورقة العمل، وبذلك يتم الحفظ ورقة الجديدة وتنتهي البرمجة. فإذا من البرمجات المهمة جدا أخذنا مشابه لها وببرمجة تكميلية أننا هذا النص الذي أخذ هذه الخلية الذي أخذت اسم الورقة ربطناها كارتباط تشعبي لكي تذهب وتفتح الورقة نفسها. فإذا هذا جزء من البرنامج بطريقة متشابهة تقريبا. نلتقي غدا، معكم مبرمج جورج جوزيف قصر.